في كل قصة أنمي يا صديقي بيبقى فيه بطل احنا بنحبه، شرير احنا بنكرهه، بس عمرك ما وقفت وسألت نفسك هو ليه الشرير بقى شرير؟ ما يمكن يا صديقي الشرير ده يكون بطل بس في قصة محدش كتبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة في قناة خالد أنمي يا صديقي. إيرين ييجر يا صديقي هو الأول بدأ كبطل وبعد كده اتحول للشرير وسموه شيطان الأرض. إيرين يا صديقي شاف أمه وهي بتتاكل قصاد عينيه وكان بدأ على إنه بطل عايز الحرية، ولكنه لما الحرية تطلبت دم هو قرر انه يبقى الشرير القصة عشان يقدر يدي لاصحابه الحرية اللي هم محتاجينها. ايرين يا صديقي هو بطل لقصة سوداوية. لايت يا صديقي او كيرا من ديس نوت، طبعا انا مش محتاج اني اعرفهولك، هو كان بيقتل المجرمين، ولكن السؤال هنا لو كان لايت فعلا نجح وقدر ان هو يقتل كل المجرمين والاشرار اللي في العالم، كنا لسه هنقول عليه شرير القصة ولا كنا هنقول عليه البطل اللي قدر انه يغير التاريخ ولكن باسلوبه الخاص؟ لايت يا صديقي كان شايف ان المجرمين ما يستحقوش ان هم يعيشوا، عشان كده كان لازم ان هو يقتلهم. او ماكاشيما يا صديقي، ماكاشيما عايش في عالم بيتحكم فيه بنظام، العالم ده يعني بيتم التحكم فيه بنظام، بس هو كان شايف ان ما ينفعش حد يقول لي انا شرير او لا، اصل النظام ده يا صديقي كان بيحدد نسبة الشر فيك. تقدر تقول كده ان ماكاشيما الصديقي اتمرد على النظام، فهل هو يزال والعالم كله اتهمه انه شرير، فهل هو يزال بطل او شرير؟ الحريه ترجع لك يا صديقي، ولكن المهم انت لسه شايف ان الشرير هو شرير فعلا؟ في اشرار كتير يا صديقي زي موزان من ديمون سلاير او اشرار تانيين كتير ممكن فعلا يكونوا اشرار، او الظروف هي اللي اجبرتهم انهم يكونوا اشرار. ممكن انت نفسك يا صديقي في ظروف من الاوقات تخليك تبقى شرير. يا صديقي الابطال بيكتبوا بقلم المنتصرين، لكن الاشرار احنا بنسمع عنهم، عمرنا ما سالنا ابدا ايه حكايه الشخص دوت. هو كان في لحظه من اللحظات طفل بريء، ولكن الظروف اجبرته انه يتحول للشرير. يمكن يا صديقي انت ما توافقوش على الاسباب، ولكن احنا ما نقدرش ان احنا نحكم عليه. انا عايزك دلوقتي يا صديقي تسال نفسك سؤال، لو انت كنت اتولدت مكانه وشفت الم وحسيت بوجعه، كنت هتبقى بطل ولا هتبقى شرير؟ يا صديقي لو الحلقه خلتك تفكر، ما تنساش تعمل سبسكرايب ولايك وتنزل تكتب لنا تحت في الكومنتس ايه هو اكتر شرير انت شايفه انه مظلوم. بس كده، سلام.